السلام عليكم ورحمة الله، سميتي عثمان بركات. اخيرا استجمعت الطاقة الكونية باش نبدا نصور هاد la vidéo. سبحان الله، صعيب بزاف البدو انك تبدا واحد الحاجة. الفكرة انني نبدا نسجل هاد les vidéos ديال يوتيوب فكرة عندي من 2022 وانا كنفكر، دازت 3 سنين واليوم عاد انا كنصور اول فيديو ديالي. السبب اللي خلاني نبدا اليوم نصور هاد les vidéos هو حيتاش قررت بغيت نبقى ن partager التجربة ديالي ون partager الخدمة ديالي معكم. ربما هادشي اللي غنكون كنشاركو يقدر يكون كيهم الناس اللي هما des porteurs de projets، ناس حاملين مشاريع، ناس عندهم des projets، ناس عندهم محل ولا عندهم سناك ولا مطعم ولا شي حاجة في ال domaine ديال la restauration. وربما ايضا باللي هاد الفيديوهات اللي غنكون كن partager هم يقدروا يساعدوا الناس اللي هما مازال ما بداوش وعاد كيفكروا يبداو، انهم يتخذوا la décision واش يبداو واش ما يبداوش، واش شحال الفلوس غادي يخصهم، شنو produit خصهم يبيعوه، الى اخره من مجموعة الاسئلة اللي الانسان كيكون كيفكر فيها قبل ما يبدا le projet. Donc بالنسبة للناس اللي اول مرة غادي يتفرجوا في شي فيديو ديالي، انا سميتي بركات عثمان، عندي 31 سنة، دوزت 7 سنين الاخرى في حياتي وانا خدام في le projet Foodies، le projet اللي بديتو عام 2017 في افران واللي اليوم الحمد لله ربي جاب التيسير. خلال هاد المدة ديال 7 سنين تعلمت واحد المجموعة ديال الحوايج ودرت واحد المجموعة ديال الحوايج وغلطت فيهم. الهدف من انني نبقى نشارك l'expérience ديالي معكم هو انني ربما نقدر فاش غنشارك هاد التجربة ديالي معكم نقدر نساعدك انك انت ولا انت تجنب واحد الاخطاء انا وقعت فيهم، ونقدر ربما انني فاش غنكون كنشارك التجربة اللي انا دزت منها نقدر ربما انني نساعدك انك تحل واحد المشاكل اللي ربما انا déjà دزت منهم واللي انت ولا انت كتواجههم في المشروع ديالك اليوم. قررت بغيت نبقى نسجل هاد les vidéos حيتاش في هاد الفترة ديال العامين الاخرى جلست مع واحد المجموعة ديال الناس، تلاقيت مع واحد المجموعة ديال الناس اللي بغاو يتلاقاو معايا وبغاو اننا نتكلموا ونتناقشوا، حيتاش كيفكروا انهم بغاو يبداو un projet ديال الماكلة. D'accord، donc شي واحد بغى يبدا مشروع. امثلة عديدة عندي في راسي، كاين اللي بغى يبدا في الدار البيضاء، بغى يدير، كاين اللي بغى يبدا مثلا dark kitchen، كاين مثلا اللي هي بغات تبقى تدير la pâtisserie من دارها وتبيعها، كاين اللي بغى يبدا un coffee shop، كاين اللي باغي يبدا food truck. ولا لاحظت واحد المجموعة ديال الناس يعني ils sont intéressés وهما باغيين يبداو un projet، وباغيين يبداو un projet في هذا ال domaine ديال la restauration. هاد الناس اللي تلاقيت معاهم هما ناس من يعني من كاين اللي مازال كيقرا وباغي يبدا un projet en parallèle مع القراية ديالو، كاين اللي هو خدام. D'accord، كنعرف انا شي واحد اللي هو خدام un salarié، خدام بخير كلشي هو هذاك، وباغي يبدا un projet en parallèle مع الخدمة الاولى ديالو. كاين اللي كنعرفها ربما مزوجه وجالسه في دارهم مع راجلها وهادي، وباغا انها دير un projet تعاون راسها، دير شي حاجة تبقى تبيعها من الدار. Donc تلاقيت مع واحد المجموعة ديال الناس وكان عندي الشرف نتلاقى معاهم، وكنت محظوظ بزاف انني تلاقيت مع هاد الناس. ورغم ان الخلفيات ديال هاد الناس اللي جلست معاهم وتواصلت معاهم بخصوص يبداو هاد ال projet هذا، رغم ان كاين واحد الاختلاف كبير في الخلفيات ديالهم، الا ان كانت واحد الحاجة مشتركة بيناتهم كاملين. D'accord، donc كاع هاد الناس اللي تلاقيت معاهم رغم ان شي كبير شي صغير شي مجوج شي خدام شي جالس شي كيقرا، رغم ان هاد الناس هما مختلفين، ولكن لاحظت بلي كاينه واحد القاسم مشترك بين هاد الناس كاملين. وهذا القاسم المشترك اللي انا لاحظته هو بلي. بلي بحال هاد الناس هادو عندهم واحد الفكرة سطحيه، فهمتي، يعني يعني غير سامعين، فهمتي. يعني انسان كتجلس معاه كتلقاه غير سامع، كتجلس معاه يقول لك اودي انا راه بغيت نبدا واحد le projet، وراه بغيت هذاك النهار كنت مسافر وكليت واحد الساندويتش، وهذاك الساندويتش عجبني، وانا كنظن باللي راه هذاك الساندويتش الا درتو هنايا في المدينة ديالي راه غادي يخدم. كاين اللي مثلا هو مثلا غير خدام ومحتاج فلوس وقال انا غادي نبدا un projet باش ندير الفلوس بالزربه. كاين مثلا اللي هي غير جالسة في دارهم وما عندها ما يدار وجالسه اش غدير، انا راه غنبدا نبيع ال pâtisserie من الدار، حيتاش راه شفت واحد الفيديو في انترنت ولقيت واحد الوصفة واعرة، وراه الا درت هذيك الوصفة راه ال projet ديالي غادي يخدم، وراه غندير الفلوس وغندير لاباس وراه كلشي غيكون بخير. هو ال projet certainement فيه بزاف ديال الحوايج زوينين، والحمد لله يعني غنتكلم يعني بطريقة مفصلة على هذه القضية هذه، الا ان لاحظت بلي اغلبية الناس عندهم فكرة غالطه، يعني ما عارفش كاع، كيشوف غير the tip of the iceberg، فهمتي، كيشوف غير la couche الاولى، كيشوف داكشي على المستوى السطحي، فهمتي. وبالنسبة له un porteur de projet، مثلا انا كيبان له هو مثلا راه هو كتمشي la caisse، كتمشي مع 10 د الليل وكتيري la caisse وكتجمع الفلوس وكتمشي في حالك. ولا كاين بالنسبة ليه اللي un porteur de projet هو شي واحد اللي كتمشي للمحل وكدير رجل على رجل وكتشرب قهوة وراه صافي، راه الامور كتبقى غادية بوحدها وراه هادي، d'accord. كاين اللي هو غير مثلا جارتهم جارته في راس الدرب سمع باللي راه ولدها دار واحد السناك في هذيك وراه دار الفلوس ودار لاباس، وحتى هو بغى يبدا واحد ال projet. فاش كنت كنتكلم مع هاد الناس اللي باغيين يبداو هاد les projets، لاحظت بلي واحد المجموعة ديال الناس، يعني انسان باغي يبدا ال projet وما عارفش، فهمتي، وما عارفش يعني ما واخدش واحد الفكرة، يعني موضوعية، واحد الفكرة متكاملة، واحد الفكرة اللي هي عن قرب، واحد الفكرة اللي هي واقعية، باش انه يعني يقدر يعرف واش غيبدا ال projet ولا لا، فهمتي. حيت فاش كنقول انا غنبدا واحد le projet، peu importe الحجم ديالو، un projet صغير ولا un projet كبير، راه واحد الحاجة اللي هي راه غتطلب مني بزاف ديال الحوايج. راه هادشي اللي خصني نفهم. le projet الحمد لله راه الانسان فاش كيبدا واحد المشروع، بغيتي تبدا واحد ال business كيف ما بغى يكون، بغيتي تبدا e-commerce، ولا بغيتي تبقى تجيب الحوايج وتبيعهم، ولا بغيتي دير شي حاجة نيت في هذا ال domaine ديال la restauration، ولا le projet. الانسان راه كيبدا واحد المشروع، راه داك المشروع راه يقدر يبدل لك حياتك بالكامل، يقدر يبدل لك حياتك، راه تقدر، راه غتعلم بزاف د الحوايج، راه غتبدل، راه غتقيس، راه غتاخذ تجارب، راه غادي يبدل لك حياتك. راه ال projet فاش الانسان كيديرو بالطريقة الصحيحة ديالو، كيديرو بالطريقة اللي خصو يتدار بها، راه الانسان راه غدير الفلوس وغتولي مزيان، وغيولي عندك واحد le statut social، وغتولي عندك expérience، وغتولي عندك تجربه، وغتولي تفهم، وغدير واحد ال network، واحد المعارف، واحد الاصل، وغتبدل le projet. راه انا كنشجع اي واحد بغى يبدا un projet، كنشجعك اخويا، كنشجعك اختي، بدا ال projet ديالك. projet راه شي حاجة اللي واعرة واللي غتبدل لك حياتك وما عمرك غتندم عليها الا درتيها بطريقة صحيحه، الا درتيها بطريقة صحيحه. حيتاش الا بديتي ال projet وال projet ما خدمش ولا ال projet راه فشل، راه غتكون واحد التجربة اللي هي قاصحة غتعلم فيها certainement، mais غتكون واحد التجربة اللي هي vraiment قاصحة. Donc le point الاول اللي بغيت غنتكلم على جوج نقط في هذا الفيديو غنحبس. اول فيديو ديالي غنتكلم على جوج النقط. Donc le point الاول اللي بغيت نتكلم عليه هو هذا. Le point الاول هو قبل ما نبدا ال projet ديالي بغيت نعاونك ان تكون عندك واحد النظرة واقعية، وتكون او بغيت نعاونك يكون عندك the right expectations. Okay، بغيتك فاش تبدا تكون عارف راسك على شنو داخل. صافي. ما تكونش متاثر بحوايج انسان شافهم من بعيد، ولا راه كندخل في انستغرام وكيبان لي entrepreneur زوين وخارج ونضادرو زوينين وصباطو مسيري والفلوس داخله وكذا، ولا راه تفرجت في The Founder وراه تحمست وعند راسي راه انا غادي ندير un projet وراه الفلوس غتبدا تدخل وداك الشيء ساهل. لا، هادشي راه ما كاينش. وباش نبرهن النقطة ديالي غنبغي نعطيكم جوج ديال الارقام قريتهم هنايا قبل ما نسد ال PC دابا، قبل ما نسجل هاد la vidéo قريتهم. علاش؟ حيت بغيت نعطيكم ارقام مضبوطة ما نجيبهاش من عقلي. donc الرقم الاول، سمع مزيان، الرقم الاول 2024، 40000 مقاوله صغيرة سدات في المغرب. دابا تكلمت لك على الزوين، زوين صافي، ديك سالينا projet، غدير الفلوس، statut social، دير لاباس، المعارف، زوين، غتعلم، غتكبر، غت transformer حياتك، غتقلب. هذا الزوين. الى شو ما بدرتي ال projet وما خدمش، سمع مزيان، 2024، 2024، العام الفايت، 40000 مقاوله صغرى سدات في المغرب. هذا الرقم ما جبتوش من عقلي، جبتو من Maroc Hebdo، article ديال الاخبار مكتوب، عبد الله الفرقي، رئيس الكونفدراليه المغربية ديال les PME، المقاولات المتوسطة والصغرى، عطانا هذا الرقم ديال 40000 faillites في 2024. يلا شنو بان لك؟ 40000 مقاوله سدات. عافاك غير استوعب معايا شنو هي 40000 مقاوله. 40000 مقاوله سدات في 2024. الرقم الثاني اللي غنعطيه لك، bien sûr هاد 40000 ماشي غير في ال domaine de restauration، يعني 40 global، mais الرقم الثاني غنعطيه لك في le secteur ديالنا حنا، le secteur ديال ال restauration. في le secteur ديال ال restauration، رقم جبتو من 2023، pardon، جبتو من le 360 اللي هو ديال 2023، d'accord، 13000 faillites، 13000 faillites في le domaine ديالنا حنا، restauration café. 13000 faillites، 13000 projet سد ال rideau مشى في حالو، 13000 عباد الله. و le pire، راه المصيبة الطامة الكبرى هي بلي 13000 ماشي ديال المغرب كامل، ولا و 13000 غير في ثلاثة ديال les régions: كازا، الرباط، فاس مكناس. شوف شحال من projet سد ومشى في حالو، شوف شحال من واحد بدا وما كملش. donc انا كن النقطة اللي بغيت نوصل الاولى، عندنا جوج النقط وغنمشيو. النقطة الاولى هي هذه، النقطة الاولى هي باللي راه بغيتك تفهم باللي ايه l'entrepreneuriat زوينة، ويعني تعطيك واحد الحرية financière، وغتعطيك واحد النوع ديال الحرية. وهادشي راه غنتكلموا عليه، ديال مثلا تقدر مثلا تصبح ناعس حتى 10 الصباح، ولا مثلا تصبح، ولا مثلا ممكن تخدم من اي بلاصة كنتي واحد المدة، ولا غتكون عندك واحد النوع ديال الحريات غيكونوا عندك، كتوفر لك واحد المجموعة ديال الحوايج، ولكن راها صعيبة كاي حاجة اخرى. l'entrepreneuriat راه فاش غنبغي ندخل هاد الفيديو وهاد الفيديوهات اللي غيجيو من بعد، واحد من الاهداف منهم هو انني بغيتك، كنتكلم bien sûr اللي مازال ما بداش، بغيتك تكون عارف شنو كاين، d'accord. donc غنشارك معاك انا شنو درت 7 سنين، غنعاود لك بالتفصيل الممل من نوفمبر 2017 حتى اليوم، غنمشيو غنعاودوها الناس من الاول وحنا جايين غنشرح لك. بغيتك تفهم باللي le projet فاش غنبغي نديرو كيطلب تضحية، كيطلب خدمة، كيطلب الصبر، كيطلب la recherche، كيطلب المساعدة، المعاونه، كيطلب بزاف ديال الحوايج خصهم يتحققوا. donc انا بغيت يكون عندك the right expectation. فايت مؤخرا تلاقيت مع واحد من هاد الناس اللي باغيين يبداو un projet، وقال لي، كنت جالس معاه وقال لي راه شوف، راه انا الا ما سافرتش 3 المرات في العام راه كنكون انا ماشي هو هذاك. بقيت كنشوف ياك اخويا، الا كنتي ما غتسافرش 3 المرات في العام غتكون ماشي هو هذاك، عافاك ما تبداش ال projet باش ما توليوش 13000 واحد اللي سدوا ال projet ديالهم، غير ما تبداش هذاك le projet. الا كان عند راسك غتبدا وغتبقى تسافر وهادي راه ما يمكنش، d'accord، راه ما يمكنش. نتكلم في التفاصيل، راه صحابي كيعرفوني راه injoignable، ما كنشرب قهاوي، ما كنخرج، ما كندرج. العيد الكبير الفايت دوزتو هنا في افران، والعيد الفايت اللي قبل دوزتو هنا في افران. جوج اعياد كبيرة كنعيد هنا بوحدي. علاش؟ حيت خاص نعرف باللي راه ال projet خاصها تضحيه، راه غتسمح في بزاف د الحوايج. كنتكلم على الا بغيتي تكون الحالة الخاصه، الا بغيتي تكون le projet اللي نجح. وهاد المسالة كتدوزني le deuxième point. علاش كنسجل هاد الفيديو؟ كنسجل الفيديو حيتاش بغيتك تنجح، انا بغيتك تنجح، وانا مامن باللي هادشي اللي غنكون كنتكلم عليه غادي يساعدك انت وغيساعدك انت ان ال projet ديالك اللي غتبداه ولا ال projet ديالك اللي déjà عندك دابا انت خدام فيه انه غادي ينجح. علاش؟ حيتاش ال projet فوديز اللي انا بديتو راه نجح، راه الحمد لله. الناس اللي ربما اصدقاء اللي كيعرفوني ولا الاصدقاء اللي عاد نتعرف عليهم، راه ال projet بديناه الحمد لله راه بصفر اصاحبي، راه zéro. بدينا الله كريم، بدينا ب des petits montants كدا وهادي، وبدينا داكشي يعني في الزنقه، في ال marché، في الطواليت، في الخلاف، والو. اليوم اللهم لك الحمد يا ربي، حامدينك وشاكرينك، الحمد لله راه حنا خدامين، عندنا ثلاثة ديال الفروع في ثلاثة ديال المدن الحمد لله. السيمانة اللي فاتت عاد لونسينا البيرو ديالنا، ال office اللي غنكونوا كنماناجيو من ال opération. الحمد لله الامور غادية مزيان. donc انا عارف شنو كنقول، انا درت واحد الحوايج فودي وخدموا ليا هذوك الحوايج، غادي نشاركهم معاكم حيت بغيتك انت تنجح وبغيتك انت تنجحي. هاد les vidéos مازال كنفكر كيفاش غادي ندير نستركتوريهم، مازال كنفكر، غنتكلموا على كلشي، كاع داكشي اللي انا فهمته، غنتكلموا على كاع داكشي اللي انا فهمته في هاد 7 سنين. درت بزاف ديال الحوايج غلطت فيهم، درت بزاف ديال الحوايج اللي الغلط وارد، غلط عادي. درت حوايج ما صدقوش، درت حوايج ما خدموش ليا، ودرت حوايج الحمد لله كانوا مزيانين. donc كنظن بلي فاش غادي نكون كنشارك هادشي اللي دوزتو في هاد 7 سنين الاخرى، نقدر نساعدك انت انك على الاقل تفادى واحد المشاكل اللي انا طحت فيهم، ما تضيعش الوقت ديالك في واحد الحوايج، تانفيستي في واحد الحوايج. غنتكلم ان شاء الله على le financement ديال le projet ديالي فاش غنبغي نبداه، نبداو من la planification، كيفاش ندير un business plan، كيفاش غادي ندير انني نشوف ال financement، كيفاش غادي ندير نديفلوبي un produit اللي غادي نبيعو، كيفاش ندير نختار les produits اللي غادي نبيعوهم، منين غندبر على الناس اللي غادي يخدموا معايا، شنو هما مثلا les procédures administratives اللي خاصني ندوز منهم، كيفاش ندير ناخذ الرخصة ديال المحل، كيفاش ندير نفتح ال compte bancaire، كيفاش ندير انطلاق المقاول، كيفاش غادي ندير l'INDH، اوراش، رخص point ma، les cartes sanitaires ديال ال personnel ديالي كيفاش ندير نجيبهم، les procédures administratives كاملين غنتكلم عليهم. غنتكلم ايضا على كيفاش ندير نبيع le produit ديالي، غنتكلم على كيفاش ندير التسويق le produit ديالي، كيفاش ندير ال marketing communication، كيفاش غادي ندير انني مثلا ندير مثلا الاشهارات، كيفاش غنتكلم على كاع داكشي اللي انا عرفته في هاد الفيديوهات. donc الهدف و le point الثاني هو ان بغيت يعني نشارك هاد l'expérience ديالي، حيتاش كنظن بلي نقدروا نستافدوا من بعضياتنا. هادشي اللي كاين. انايا تلاقيت مع ناس اللي هما عاونوني النهار الاول وشدوا بيدي، وناس اللي هما كيفهموا احسن مني ووراوني وعاونوني ودفعوني، وكنظن باللي اقل حاجة اللي نقدر ندير اليوم هي كيف ما واحد الناس زعما الله يجازيهم بخير عاونوني واستفدت منهم بزاف د الحوايج، نقدر على الاقل حتى انا داكشي اللي انا فهمته حتى هو نقدر نساهم به ونشاركوا مع الناس اللي هما عندهم un projet اليوم وعندهم صعوبات. الحاجة اللي هي عادية، حنا براسنا راه اليوم عندنا صعوبات، حنا براسنا اليوم راه عندك 7 سنين ديال التجربة وراه مازال كتضرب وكتزقل شي حوايج، وشي حوايج مزيانين وشي حوايج خايبين، mais على الاقل هاد المركز اللي فهمته ديال هاد 7 سنين كنظن بلي الا شاركتو نقدروا نستافدوا من بعضياتنا، نقدروا نتعاونوا، نقدروا اننا على الاقل اقل حاجة نقدر نديرها هي هادي. كيف ما انايا ساعدوني واحد الناس اللي كنتمنى مثلا تجيبها الفرصة مثلا في واحد في les vidéos ديالي نقدر نتكلم على شي واحد ولا نتكلم على شي واحد من الاصدقاء ولا من الناس اللي يعني شدوا بيدي، الناس اللي زعما مدين ليهم بزاف ديال الحوايج، ناس ساعدوني، وربما هذوك الناس كون ما كانوش. ما كنتش اليوم نكون كنصور هاد la vidéo، ما كنتش اليوم غنكون يعني في هذه المرحلة هذه في المشروع ديالي، كون واحد الناس ما ساعدونيش واستفدت منهم بزاف ديال الحوايج. donc كنظن باللي اقل حاجة نقدر نديرها هي نصور هاد les vidéos هادو. ان شاء الله الى يسر مولانا راني ناوي غنبقى نصور هاد la vidéo مرة في السيمانة. ناوي انني نبدا نصور هاد les vidéos مرة في السيمانة، كل سيمانه غنتكلم على شي موضوع. شوفوا الامور كيفاش غادي دير التطور. نتوما كتشوفوا déjà راني شريت الميكرو باش الصوت ديالي يكون مزيان، مازال الصوت ماشي كيف ما خصو يكون، خصني نشري واحد l'adapteur مع واحد l'émetteur داكشي. كيف ما كتشوفوا اللور حاولت انني نقاد داكشي باش يكون زوين. donc عندي النية انني ان شاء الله نبدا نصور هاد les vidéos، حيتاش انا متاكد تاكيد اليقين ان فاش غنكون كنشارك هاد التجربة ديالي معكم، متاكد تاكيد اليقين ان متاكد ان واحد الحوايج انايا شاركت، انايا عشتهم وانا تعلمتهم، فاش غنشاركهم معكم غادي يساعدوكم انكم développer ال projet ديالكم، غيساعدوكم انكم تفاداو بعض المشاكل، غيساعدوكم انكم يعني تزيدوا للقدام. والا تبعتي هاد les étapes ديالي كاملين، انا لا ادعي باللي انا عارف الطريقة الصحيحة باش ال projet ينجح، ما مشيتش الكلام اللي كنقول، mais انا عارف وحده من الطرق، كاينه وحده من الطرق اللي باش ال projet كينجح، وحده فيهم انا عرفتها، وحده فيهم عرفتها وجربتها وخدمات ليا. هذيك اللي انا عرفتها هي اللي غنكون كنشاركها معكم. كاين بعض الحوايج غنتكلم عليهم اللي هما غادي يكونوا universels le projet كيف ما بغى يكون. مثلا فاش كنت كنتكلم على مثلا كيفاش درت خديت مثلا انطلاق المقاول par exemple. donc انطلاق المقاول خدامه، الا كنتي غتبدا un projet ديال الحوايج، ولا غتبدا شي حاجة في ال fintech، ولا غتبدا شي حاجة في يعني هي يعني ماشي exclusif في ال domaine ديال la restauration. ولا مثلا فاش غنتكلم على مثلا كيفاش درت استفدت من les fonds ديال l'INDH par exemple، ولا مثلا فاش غنكون كنتكلم على مثلا كيفاش مثلا انني غادي نقلب على ال recrutement ديال الناس اللي خدامين معايا. donc كاينين واحد النقط غنتكلم عليهم اللي هما بغض النظر كما بغى يكون ال projet ديالك، يعني راهم valables، وغيكونوا شي حوايج كنتكلم عليهم اللي هما غادي يكونوا spécifiques للناس ديال la restauration، بحال مثلا الرخص اللي غنديروهم، مثلا le calcul financier. d'ailleurs راه هو داكشي اللي كنت خدام البارح مع انا وسعد، يعني كاين واحد الحوايج اللي هما exclusifs وهما خاصين وهما spécial لل domaine ديال la restauration. داكشي اللي عرفتو كامل غادي نشاركو هنايا، وكل مرة غنتطرق للموضوع. غنبداو بفيديو واحد في السيمانة ونشوفوا الامور كيفاش غادي دير تطور. هادشي اللي كاين، الفكرة اللي عندي هي هادي. نبداو بعدا بحال هكذا فيديو واحد في السيمانة ونشوفوا الامور كيفاش. ايوا ما نزيدوش نطولوا هاد la vidéo اكثر من هكذا، كنظن اللي عندي ما نقولو هو هذا. donc باش نلخص هادشي كامل، قررت غنبدا نصور هاد les vidéos حيتاش بغيت تكون عندك فكرة حقيقية واقعية على عالم المقاولات وعالم المشروع كيفاش داير، باش يكونوا عندك حظوظ ديال النجاح كثيرة. والفكرة الثانية هي انني بغيت نساعدك ان ال projet ديالك ينجح، حيتاش دوزت 7 سنين الاخرى في حياتي اختاريت ندوزها وانا كنبني هاد ال projet اللي سميتو فوديز واللي بديناه في 2017. و durant هاد المدة ديال 7 سنين انا متاكد انني تعلمت بزاف ديال الحوايج اللي تمنيت كون عرفتهم النهار الاول قبل ما نبدا ال projet ديالي، وتعلمت بزاف ديال الحوايج اللي متاكد انها يقدروا يساعدوا اي واحد باغي يبدا un projet يتجنب واحد المجموعة كبيرة ديال الاخطاء اللي انا طحت فيها نهار بديت فوديز. هو اللي كاين هو هذا، اللهم يسر. ça marche. صافي سالينا. نتوما كتشوفوا راه كلشي زوين، هو ال tenue، ها ال logo Foodies، ال micro ها هو كاين، الضو راه كلشي زوين، الامور كاملة كتبان طيبة ان شاء الله. وصافي d'accord، راه فات الحال دابا في الساعة هادي. هادي الوحدة. اللهم يسر. السلام عليكم.